يا دكتور، الناس على طول بتسألنا ما فيش أي دول في العالم بتعمل عمليات الشخير غير عند حضرتك؟ يعني حتى أمريكا، كندا، فرنسا، دول الخليج مفهومش حد بيعمل العمليات دي؟ أنا دايما بقول إيه؟ أحسن حد تسمع منه الإجابة المريض. هو المريض اللي يقدر يجاوبك ويقنعك بحاجة زي كده. تعالوا بينا نشوف المرضى اللي جايين من كل حتة في الدنيا رأيهم إيه وبيقولوا إيه. اشمعنى احنا؟ سؤال سهل جدا. مش معنى حضرتك لان حضرتك بصراحه رقم واحد على مستوى مصر، دي شهاده لله. ربنا يكرمك. شرفك برضه. الله يخليك يا دكتور. شرفك ان انا على من خلال البحث والمتابعه. من خلال البحث والمتابعه والتدقيق لقيت حضرتك رقم واحد. تمام. معانا طبعا انسه فاطمه. ايوه. منين؟ من البحرين. من البحرين. جايه لك من البحرين. معقوله؟ جايه سفر من البحرين. اشتغلت يا دكتور. حبيبي نورتنا. انت منين يا استاذ عبد الحفيظ؟ من لبنان. جاي من لبنان. مسافر امتى؟ ان شاء الله النهارده ماشي. يعني جاي له 4 ايام، عملت العمليه من 4 ايام ومسافر النهارده؟ نعم الحمد لله. انا مطمن عليك. احنا عندنا معانا الاستاذ رضا، انجليزي الجنسيه، جاي لنا من انجلترا يعمل عمليه شخير. استاذ رضا، welcome in Egypt. Thank you. What's the problem? And why you leave all the world, especially UK, and you came here? UK was they couldn't find the problem. I was waiting for a very long time, trying to find the issue. Couldn't find the problem, so we found this place and we came here, and you found the issue straight away. Is there no any snoring doctors or sleep apnea doctors in UK? The ones that the specialists that they say they were. No specialist? They said they were specialists. They said there was no problem. النهارده الحقيقه نجاحنا بالنسبه لي انا نجاح على مستوى العالم كله، فضل من ربنا اولا واخيرا. معانا الاستاذ قصي 3 ايام سفر من كندا لغايه مصر وترانزيت في بلدين منهم المانيا تقريبا، وايه تاني؟ في بلد عندنا في كندا، مونتريال. مشوار فظيع، جاي عشان حاجه واحده بس، عشان المنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. المنظر ده ما نستخدموش تاني. انا هسألك سؤال، انت ليه سبت الدنيا كلها واخترت المكان ده؟ اختار لسببين. بكل صراحه وبكل امان. احنا عملنا العمليه من 10 ايام. نعم. وشايلين الدعامه دلوقتي. نعم. قول لي هذه التجربه اللي في 10 ايام. هناك سببين اساسيين. السبب الاول السمعه اللي تتمتع بها هذا المكان وشخصيتك دكتور هشام ابراهيم في هذا المجال، يعني انت متمكن ومحترف. انا اقدر اقول عليك دكتور محترف، لأن دقائق الأمور حاسب لها حساب، وهذا ما لاحظته أثناء الدخول، من أول دخولي إلى العملية. الشيء الثاني التعامل الإنساني الصادق. 3 ما عندك شيء اسمه يعني أنه مصلحة، يعني مو التاجر في موضوع الطب. بس انت ما انت ما تعرفش الكلام ده كله قبل ما تجيلي. لا، ايه اللي خلاك تجيلي؟ يعني نعم. أنا شفت اعلانات وشفت عروض ودرست الموضوع زين، يعني هاي مو رأس جيتك. أنا بعد ما جمعت معلومات وبعد ما شفت امكانياتك وبعد ما شفت جماعتنا بالخليج وبر الخليج، يعني الاقدام عليك يقدم عليك بكل ثقة. يعني اللي وجدته عندنا طلع زي ما انت كنت متخيل؟ والله يعني حقيقة ما كنت أتخيل بهذه الحرفية. أنا قلت لك أطلق عليك كلمة محترف. النهارده النجاح بتاعنا من خارج مصر، من بلد الحقيقة أنا نفسي أروحها بصراحة. نفسي أروح المغرب واتفرج على يعني جبال المغرب، واتفرج على الدار البيضاء والكلام الجميل وأكادير ومراكش. الحقيقه نفسي اروح المغرب. فيعني انا بسعد جدا باهل المغرب لما يجوا لنا، وخاصه بقى لما يبقى حد عامل عندنا عمليه شخير وجاي لي مخصوص، ويعني بيبقى عندي الحقيقه يعني معزه خاصه كده. معانا الاستاذه حفيظه من المغرب. لين وصلت الدكتور هشام. يسعد ربي. اشمعنى اخترتيني؟
لا انا مو مساله، انا دخلت، انا لا رسلني احد ولا اي شيء. كويس. دخلت لقاءات، دخلت على مرضى، دخلت على اشياء الكل يمدح فيه، ممكن ما شاء الله 100%. تمام. جيت كشفت اول يوم، قال لي عندك 1 2 3 وهو اللي كسر في الخشم ولوز وارتخاء في العضلات الحلق. تمام. والحمد لله، وعلى طول قررت العملية، وثاني يوم عملت العملية. كويس. والحمد لله اليوم أنا لي 16 يوم كويس. مش عملت انت مسافره العملية. امتى؟ بكره. مسافرة بكرة إن شاء الله. تمام. كله تمام الحمد لله. نجح النهارده، نجحنا جاي من ايطاليا صح كده؟ ان شاء الله. ازيك يا استاذ اشرف؟ اهلا بيك. الحمد لله سلامتك. انت ايه قعدت في ايطاليا قد ايه؟ انا بقالي 23 سنه. 23 سنه في ايطاليا؟ سنه ومعايا الجنسيه وولادي معاهم جنسيه وكل حاجه، بس للاسف يعني هناك العلاج متوفر ولكن بشكل روتيني جامد. النهارده الحقيقه معانا الاستاذ عبد العزيز يونس، جاي لنا من الصومال مخصوص عشان يعمل عمليه للشخير. الحمد لله سلامتك الاول يا استاذ عبد العزيز. الحمد لله. قول لي انت عرفتنا ازاي والله عن طريق اليوتيوب ما شاء الله. تمام. كنت صار لي تقريبا كم شهر كذا الاخير وكنت اتابعه كويس. بشكل يومي يعني. كويس. النهارده معانا الاستاذ فرطاس علي من الجزائر، من عنابه. انا مش عارف، سايب الدنيا كلها وسايب الجزائر ودكاترتها المحترمين وجاي لنا من اخر الدنيا المركز بتاعنا عشان يعمل عمليه في الانف. ليه اخترتنا؟ انت سايب الجزائر والله وسايب وقطعت بلاد الجزائر، تونس، ليبيا، لغايه ما جيت لنا عندنا هنا. ليه؟ والله هذا السؤال بصراحه انا نفسي عايز اعرف الاجابه عليه. هو الجزائر لا تخلو من الاطباء الاكفاء. اكيد. غير انه اول حاجه هي الدعامه البلاستيكيه او السيليكون، الدعامه السحريه هذه هي اللي جابتني. معقوله؟ جابتني. تمام. الاجهزه قد تكون في مكان ولا تكون في مكان. مظبوط. مثلا انا تبعت فيديوهاتك، شفت انا كوبليشن، كوانتم، شفت انا اجهزه ما شاء الله ربي يبارك، وكي انت دير الفيديوهات مع المرضى تاعك، انا نشوف يدير العمليه اليوم، غدوه يجي يمشي لاباس بيه. كاين حتى اللي قال لك انا اليوم درت العمليه غدوه رحت لعبت البالون. رحت ايه مش ما فهمتهاش دي. لعب كوره. لعبت كوره. لعب كوره. أيوه. نقولوا بالو. تمام. لعب كوره. انا قلت سبحان الله. وكاينه حاجه وسي نقولها حكيم، انا زوجتي درت لها. قلت لي حكيم. حكيم. انا بحب الكلمه دي. انا نقول له الحكيم، احنا في الجزائر الطبيب نقول له الحكيم. انا بحب الكلمه دي جدا. النهارده معانا الاستاذ محمد الهجري من الكويت. كل شيء سهلات الحمد لله. والله كل شيء سهله في العمليه وبعد جدا يا رجل. والله دكتور جدا يعني الحمد لله. انا سعيد جدا ومبسوط والله اكثر يا دكتور ان انت الحمد لله اخواننا بيجوا لنا من بره مصر، والحمد لله يعني بيمشوا جايين بشكل فعلا ويروحوا تاني بشكل تاني خالص. ويعجز اللسان والله لبيتك. لا حبيبي ربنا والله يذكر يا شباب، يكفي بلقاك الطيب واستقبالك الطيب وجهدك واللي سويته معي الأمان، هذا شيء يعني معروف عليه بقى استاذ طلعت. ربنا يكرمك. اي والله يا دكتور. الحمد لله على سلامتك، واحنا سعداء جدا بيك. حدك كذلك والله. جاي تعبان وجاي مجهد وجاي جدا. نفسيا جدا. كنت متدمر جدا قدام عينيا. حلو والله. وراجع الحمد لله. اول ما دخل عليا من الباب هو ضحك كده وضحكه كده، ضحكه عاليه، وحبيته والله، حبسته والله بعد. ربنا يكرمك. اي والله النفسيه الحلوه اللي تلقيتها من العمليه الحمد لله. خلاصك بشغلك ربنا يكرمك. ربنا يكرمك ومجالك والله يا دكتور حبيبي، ويعجز اللسان والله على الشكر يا دكتور. ربنا يكرمك. اي والله ربنا يكرمك. دايما الكلمه بتاعتنا زي ما بنقول ده من فضل ربنا علينا. واللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.